انا العب بس دحين بدي العب. طيب لحظة، ايش اللعبة؟ شوف اللعبة انك تسويها كذا. طيب ايوه. اذا جت على الستة لك نقطة. إذا جت على الستة. اذا ما جت على الستة ما لك نقطة. إذا ما جت على الستة ما لك يعني نقطة. مثلا كذا. ايوه، كم جت؟ 5. يعني 5 مو فايز. ايه لازم تيجي 6. يلا دحوم 5. تولين كم؟ قوة ارمي كذا. ايوه 1. يعني مو بفايزة. يلا نواف. سوي كذا دحوم. اوه طارت تحت. كذا. يلا اسرع. والله 6. كم؟ والله 6. 6 على الارض يعني. يلا دحوم. كم؟ 1. يلا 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 كذا معك انا كذا. يلا يا دحوم. 5. تولين يلا انت دورك. ايوه. تجي 6. كم؟ 4. نواف. 1. يلا اخر محاولة، اللي يجيب ال6 هو الفايز. يلا يا دحوم شوي طيحته تحت. وينه؟ كم؟ 3. طاحت تحت 3. تولين شوي. ايوه كم؟ 6. تولين اللي فازت. لا تعال دحين برا. طيب تعال صح. نواف مرة وتولين مرة. ايش رايكم في عرض البرج؟ ها؟ عاجبكم العرض؟ صراحة عروض الليزر بطل على البرج. نواف كيف العرض؟ عاجبك؟ عاجبني بس باقي حاجة وراه الساعة 9. اساسي خوافي. الساعة 9؟ ايش اللي بيصير؟ شوفوا بعد شوي نشوف. ايه. يلا ننتظر ان شاء الله على الساعة 9 بنشوف ايش بيصير هنا. لكن عرض الليزر هنا خرافي. طيب والعرض اللي هنا على الطاولة؟ هاي مو عرض، هاي معرض اكل. هذا عرض اكل؟ هذا طيب من يبغى قهوة، من يبغى كيك، من يبغى تمر؟ كيك. لا الظاهر كلكم تبغون تمر بس صح؟ لا كيك. تحبون الاكل الصحي. تبين كيك؟ طيب باخذ تمر. لا بعطيك تمر. والله عاد باخذ تمر. ها؟ والله اعطيك تمر بس. يلا تمر، وعندك الطحينية هنا تكفيكم. اوكي؟ كيك ما يصلح لكم. ايش رايكم؟ تبي قهوة يا نواف؟ تبي قهوة؟ يلا صب لك قهوة. ما يعرف يسوي شيء. يلا. ايوه يا سلام. نواف قهوة. يلا شوف كيف الطعم. ساخن والله. ولا ما عجب طعمها؟ والله حلو. عجب طعمها؟ اي والله. طيب
اللمبة يا تولين؟ ايش الشكل هذا؟ شكل شمس ولا ايش؟ ولا وردة؟ هذا الظاهر شكل وردة الظاهر. شايف الوردة اللي هناك؟ تعال شوف هنا، تعالي قدام، تعالي. اي في واحدة هنا. اي ثانية. لا تمسكين، لا تمسكينها، ما تكهرب. طيب لا تمسكينها، خطيرة، ممنوع. ايه كاتبين ممنوع احد يمسكها. هاي نواف، ايش تحدي؟ من وين تقفز؟ من وين؟ يعني الخط هذا من هنا، ايوه الى هنا. يلا خلنا نشوف. يلا روح من هناك، من عند تولين. تعال من هنا، من هنا. يلا 6 خطوط. يلا دقيقة وخر دحوم. شوف نواف، يلا 1 2. سلام عليك. يلا اسرع، خليك سريعة. يا سلام. ايوه. يلا انت دحوم، انت تقدر. يلا على هذه ولا الثانية الكبيرة اللي هناك. يلا 1 2 3. يلا يا سلام. يلا الخط اللي قبل الأخير. أنا بشوف طالع. دقيقة شوف تولين طاحت. يلا قومي. يلا بسيطة. يلا يا دحوم ورني. شوف دحوم كيف. يا سلام عليك، فنان. كل هدوء. ها يلا شوف تولين صح. نواف تعال وقف على الخط وانقز زي دحوم. يلا شوف نواف. ايوه صح، فنان والله. يلا دقيقة شوف تولين. ايش الحركات هذه تولين؟ يلا يا دحوم، خلينا نشوف المهارات حقتك. دحوم يبغى يتسلق هذه الحين. حريه، نزل مستواك. يلا خلنا نشوف. يلا خلك سريع. يلا شوف نواف، نشوف دحوم. ايوه يا سلام عليك، فنان والله. يا سلام، احلى. قرب دحوم. يا سلام، وصل للنهاية دحوم، والله فنان. يلا يا نواف، الحين دور نواف. يلا خلينا نشوف نواف. وين انت؟ ما قصير عليك. تعرف؟ ايه ما شاء الله عليك. الحين تحدي بين نواف ودحوم على لعبة الاكس او. خلنا نشوف مين اللي يفوز. انت الاكس ودحوم الاو. يلا مين اللي يبدأ؟ اكس. يلا دحوم حط له هنا اكس. يلا يا دحوم. يا ربينا. ايوه انا لاعبين وين. يلا يا دحوم. لا هذه خلاص. الحمد لله. اكس. بدري عليك. نواف كمل الخط. باقي كمل لا توقف. كمل بعد. نواف هو اللي فايز. الله يا سلام، هذه لعبة الطيبين زمان. لحظة. دقيقة نواف، دقيقة. تعرف تلعب اللعبة هذه الحين؟ لا والله ما أعرف ألعبها. ها؟ لا والله ما أعرف ألعبها. يلا. يسوون كذا. يلا يدحوم. حط رجلك مثلا على 1 بعدين 2 3 4 5 6. رجلين في مربع واحد ما تحط. ها اوكي. يلا خلينا نشوف مين اللي يجيبها. لا المس الخط. دحوم ورني كيف تلعبها. ايوه. لا حساب المربعات. يلا ركز. ايوه. لا ايش بك طحت. قوم. طيب اخر عند نواف. يلا يا نواف. يلا صح فنان.